ليست الثورة طريقاً مفروشاً بالورود، بل هي صراع بين المستقبل والماضي. هكذا كان يفكر الزعيم الأممي الثوري الكبير فيدل كاسترو. منذ دخوله شوارع هافانا العريضة عام 59 بعد الإطاحة بنظام باتيستا الدكتاتوري، عمل على جعل الجزيرة الصغيرة قوة عظمى بسياساتها ومواقفها، ووفر لها الرعاية الصحية والتعليم. En su rapaz guerra contra los países árabes y en su cruel ocupación de los territorios donde tienen derecho a vivir libremente los palestinos, al imperialismo de Estados Unidos. حافظ على الثورة عقودا طوال، فكانت كوبا عاصية على الاستغلال والاحتلال والهيمنة. قطع العلاقات الدبلوماسية مع الولايات المتحدة الأمريكية بعد منع شركاتها الموجودة في بلاده من الاحتكار. أفشل غزوة خليج الخنازير التي حاولت من خلالها أمريكا غزو جنوب كوبا وقلب النظام على فيدل كاسترو. تصنيفه العدو اللدود للحكومات الأمريكية المتعاقبة جعله عرضة لمحاولات اغتيال كثيرة. Nuestro deber internacionalista. Así entiende nuestro pueblo sus deberes, porque entiende que el enemigo es uno, el mismo que nos ataca a nosotros en nuestras costas y en nuestras tierras, el mismo que ataca a los demás. ومع أن كوبا انضمت إلى دول عدم الانحياز، إلا أن قائدها الاثنين وثلاثين عاماً انحاز لقضايا الحق والمقاومة. ساند حركات التحرر في العالم جهاراً ضد الاستعمار والاحتلال، ووقف في وجه الحروب والمؤامرات. ناصر القضية الفلسطينية وأحب الشعب الفلسطيني واحترم المقاومة في كل أصقاع الأرض. Decimos y proclamamos que con combatientes cubanos podrá contar el movimiento revolucionario en cualquier rincón de la tierra. رحل الكوماندانتي، تجمد الدم في شرايين قلب كوبا الخافق طويلا بنبض فيدال، لكن بصمات أبي الثورة الكوبية والمكافح من أجل العدالة ستبقى في كل زاوية من الجزيرة الصغيرة، وسيبقى صوته يهمس في أذن كل منتفض على الظلم. أستا لا فيكتوريا سيمبري.